على بالي بلي رانا بزاف اللي نبغوا النخاع اللي كاين في العظومة، وعلى هذه اليوم جبت لكم كيفاش طيبوا العظومة تاع البقري في ال four بطريقة سهلة وسريعة. كاين بزاف اللي ما على بالهمش بلي النخاع تاع البقري هو عبارة عن دهون صحية، وفيه بزاف les vitamines كيما ال B12، وفيه ثاني المعادن كيما الحديد والفوسفور، بصح شيرا ما نكثروش منه parce que فيه بزاف les calories. Alors راح تجيبوا العظام تاع البقري تاعكم، soit تقطعوهم كيما هكا ولا تقطعوهم على الطول، تحطوهم في plat اللي يدخل ال four، ديروا لهم غير شوية تاع ملح. après راح تطيبوهم على 220 درجه لمدة 30 دقيقة. après كل وحده وال four تاعها كيفاش داير، كاين اللي ال four تاعها يطيب ليه ليه، كاين اللي يدي شوية وقت. ثم كي تدخلوا فيه الخدمي وتشوفوا بلي راه طري، تماك راح تعرفوا بلي طاب. après راح نوجدوا الدرسه، هذه اختيارية اللي يبغي يزيدها باش يزيد البنه، sinon تقدروا تخلوه غير كيما هكاك مع الملح. alors في الدرسه درت شوية زعتر، شوية معدنوس، زوج فصيصات تاع ثوم وشوية فلفل، تخلطوهم. كي يقربوا يطيبوا العظيمات تاعكم راح تزيدوا لهم هذه الدرسه، تحطوها فوقهم. après راح تعاودوا تدخلوهم لل four لمدة 10 دقائق حتى ل 15 دقيقة، وهكا بصحتكم العظم تاعكم راه واجد. شوفوا انا درت même العظومه الكبار في ال four، mais ما طابوش غاية كيما طابو الصغار. donc je vous conseille الا كان عندكم هاد الكبار de préférence طيبوا بهم الحساء تاع الكولاجين، وهادو الصغار الا كانت شهيتوا النخاع تاع العظم طيبوهم بهاد الطريقة. الصراحة جاو بزاف بنان بالنسبة للناس اللي تبغي النخاع كيما انايا ما يقهموا. شوفوا كيما هنايا درت شوية في ال pain de mie باش نذوق معاكم ونقول لكم رايي فيه. كليت غير زوج عضات ça y est نقهمت وما قدرتش نزيد في العشاء، mais في الدار بزاف عجبوهم وكلاوهم كاع. pour plus de vidéos ما تنساوش تخلوا les j'aime، commentaire وتابونيو. à la prochaine.